وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة سبحان الله ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا وإذا أنعمنا على الإنسان وإذا وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بما
سبيلا. صدق الله